الو وليدي حبيبي. Come stai mamita pronto. خليك بديك come stai ديالك وجيك طاي طاي. اختك راه جدي يخطب فيها البشير. البشير مصننو. ولا وليدي راه كيعاودوا عليه ولد الناس. وراه هذيك ولد الناس مناش خايفين الوالده، راه هاد الوقت كيقول لك الله يبعد عليك اولاد الناس. كيفاش؟ وي خدام بعدا شوية محرك ولا الراحة. ويلي يا وليدي، واش الدري اخوها خدام في الطاليان وبغيتي راجل يخدم؟ اش غادي يقولوا الناس؟ ها؟ واش الوالدة تتسحبيني في الطاليان انا خدام عارض ازياء، راه تنتلصق الوالدة، راه قتلاتني les pâtes و sauce tomate. المهم اختك غتزوج غادي تمشي لدارها وانا غتخوى عليا الدار، غادي نبقى بوحدي وعياد راه مات لي مرتو. ما تقوليش لي الوالدة بغات تزوجي. وليدي الا بزتي عليا ما نقولكش لا. وين الوالدة عياد راه تيعاودوا عليك انت يضرب مرته. يضربني وما يخليش اللي يضربني، فهمتي؟ وانا راجلي وتدخل سوق راسك الدار حبك الا ما تشد عليا تيقارك. ومنين شتي قاريش معيطه ليا انا نقافه؟ معيطه عليك باش تصيفط لي الفلوس باش نبدل الصالون. وعلاش بغيتي تبدلي الصالون؟ باش الا جا عياد والبشير يلقاو فين يجلسوا. المهم الوالدة انا غنصيفط لك الفلوس في ويسترن يونيون ودوزي خرجيهم من كاش بليس باش تشاركي في القرعة باش تربحي صالون ديال 3 المليون. وإلا جات فوق القرعة وربحتي الصالون قولي لهذاك المصنن ديال عياد ما يدخلش للصالون تيحيد صباطو. يلا سمعينا شي تزغريته الوالدة. ها هي. الله يجعل كل شيء مبارك ومسعود. إلى غاية 15 يوليو استلموا فلوسكم ويسترن يونيون عند كاش بلوس وشاركوا في القرعة للفوز بصالون بقيمة 30,000 درهم.